السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم يا حبايبنا؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. اخباركم ايه يا حبايب قلبي؟ يا رب ان شاء الله مبسوطين دايما. النهارده جايلكم فيديو بيعجبكم ان شاء الله. بس قبل ما ابتدي الفيديو اقول لاول مرة يشوفنا او يسمعنا اهلا وليس امر يدوس على زر وكمان يفعل الجرس عشان كل جديد من عندنا وليس امر. النهارده جايه اتكلم عن فراخ البيضه بقى، ما بقوش كتاكيت خلاص. فراخنا الحلوين دول عندهم النهارده 11 يوم كده، قفلوا 11 يوم. بصوا كده احجامهم بقى وقولوا لي ايه رايكم في الكومنتات. بصوا بصوا انا مجوعاهم شويه. بصوا ما شاء الله احجامهم حلوين ازاي. وطبعا مش هحط على ميزان ان شاء الله، على اليوم ال15 كده نحط على الميزان مع بعض ونشوف الاخبار ايه. بس كحجم بسم الله ما شاء الله، وكماسكه في ايدي كده لا الوزن حلو بسم الله ما شاء الله، الله اكبر. هم حلوين، اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. حلوين قوي بسم الله ما شاء الله، متظبطين. الايام اللي فاتت مشينا زي ما انتم عارفين بقى في الفيديوهات القديمه عشان ما نطولش الفيديو بتاعنا. حلوين. عايزين بس النهارده جايين نتكلم في اليوم ده. المفروض نعمل فيه حاجات عشان احنا ما نندمش في الاخر. يعني لازم من يوم العاشر كده وانتي طالعه لمده يعني لغايه اليوم 15 كده نعمل شويه حاجات عشان ما نجيش في الاخر نقول ايه وزن الفرخ قليل ليه، الفرخ معايا ما زادش ليه، الاسهال ما بيروحش ليه. كل الحاجات دي هنحلها النهارده بامر الله. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. النهارده زي ما اتفقنا دول عندهم 11 يوم. طبعا من يوم العاشر كده لازما يعني ندي حاجه وقائيه للكوكسيديا والكورستريديا لازما يعني، والاسهال البني والحمام البني والحمام الاحمر كل الكلام ده يعني. فاحنا بقى هنعمل ايه؟ ولازم برضو ندي حاجه تانية، ندي مضاد السموم. احنا ما غيرناش العلف ولا حاجه، بس لازم في الوقت ده ندي حاجه منشط كبدي كده اللي هو ايه بيبقى مضاد السموم. فاحنا جايين نتكلم على الحاجات دي دلوقتي. وجاي اتكلم على حاجه تانية، ان الجو امبارح والنهارده وكام يوم جايين كده يعني ربنا يعافينا، شويه برد وشويه حر وشويه تراب يعني. ربنا يا رب يسترها علينا وعلى طيورنا جميعا. اول حاجه انا ما نضفتش النهارده للامانه، انا ما نضفتش. انا كنت منضفه امبارح وما عرفتش اصور، فانا ايه ما نضفتش النهارده. دي اول حاجه. تاني حاجه بالنسبه بقى للجرعه بتاعه الكوكسيديا والحمام البني في الوقت ده بالذات من يوم العاشر كده بنلاقي حمام بني، وبعد كده شويه كمان لو اهملنا الحمام بني بنلاقي حمام احمر. طب ده ايه لازمه في الوقت ده اصلا؟ في حاجه بتنشط في امعاء الفرخ هي بتسبب كده، فدي حاجه خارج عن ارادتنا يعني. لازما يحصل كده من اول يوم العاشر. فاحنا هنعمل ايه؟ اول حاجه معانا ده حاجه سحر كده يعني من الاخر، حاجه كده يعني بجد ممتازه. لا علاج بقى من بيطري ولا علاج من صيدليه عاديه بشريه ولا اي حاجه. طول ما انت عندك ده ما تخافيش لا من اسهال بني ولا من اسهال احمر ولا من حمام سايب ولا ديدان. الفرخه ما بتكبرش لان طبعا بتبقى في ديدان في البطن كده في امعاء الفرخ بتخلي الفرخ على طول كشام معاكي وما بيكبرش. طب من ايه؟ اعملي ده وجربيه سحر. طب في حمام سايب اعملي ده برضو. طب في حمام بني اعملي ده. طب في حمام احمر اعملي ده برضو. ايه هو بقى الكنز اللي معانا ده عباره عن الشيح. الشيح ده بصوا الكيس ده كله، بصوا الكيس الحلوه ده جايباه من العطار كل ده ب2 جنيه. ولا تقولي لي اجيب بقى مضاد حيوي الكيس ب15 جنيه من البيطري هيخلص بعد 3 ايام مش عارفه ايه. ده بصوا يعني عباره عن حاجه كده مسكنه بس. يعني المضاد اللي هو من البيطري ده عباره عن حاجه مسكنه 3 ايام، مش حاجه بقى وقائيه ومش حاجه اللي هي تدينا وقايه من الفيروسات ووقايه من الاسهالات والحاجات دي كلها. لا هتبقى حاجه عباره عن حاجه مؤقته يعني، ويرجع تاني الاسهال يجي. فدي معاكي ده ب2 جنيه، ده ممكن يكفيك الدوره كلها. وحاجه ممتازه كده خطيره، مش هتخلي فيه ديدان في امعاء الفرخ. حاجه كده حلوه جدا بتضيع الكوكسيديا اللي هو الاسهال الاحمر. حاجه كده مش بتخلي اسهال بني، حاجه كده ممتازه. هزودهم في الوزن ليه؟ هو ده مش بيزود في الوزن ولا حاجه، لا ده عباره عن مطهر معوي وطارد لسموم الامعاء والامعاء والسموم اللي في الكبد. فهيعمل ايه؟ وكمان بيطرد
الديدان اللي في البطن. فطبعا طول ما فيش ديدان في بطن الفرخ طبعا كل اي حاجه اكل هياكله هيستفاد بيه. مش اي اكل هياكله الديدان هيتغذوا عليها، لا ده بالعكس، اي اكل هياكله هيستفاد بيه جدا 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 جدا، ويبقوا حلوين معاكي ويكبروا على طول. هم بسم الله ما شاء الله زي ما انتم شايفينهم، بسم الله ما شاء الله. بصوا انتوا يعني قولوا لي ايه رايكم، والله يعني 11 يوم بسم الله ما شاء الله الفرخ معاكي، يعني مش هقدر اقول لك ممتاز قد ايه، بسم الله ما شاء الله. ومش خفيف ومش خفيف، بسم الله الله اكبر، بسم الله الله اكبر، حلوين قوي. ده بيرجع بقى لنظافتنا، وبيرجع للحاجه الحلوه اللي احنا عملناها في الاول، ويرجع للبيض اللي عملناه، وارجعوا بقى للفيديوهات بتاعتي هتلاقوا بسم الله ما شاء الله انا عملت ايه عشان يوصلوا معايا للحجم ده. طبعا عشان ايه ما نطولش، الشيح ده هنعمله ازاي؟ معلقه شيح، معلقه اكل نحطها شيح، ونحطها تغلي على النار، ومعاها عصره ليمونه. الليمونه نعصرها بقشرتها ونحطها، يعني نص ليمونه كده نعصرها ونحطها تغلي معاها. غلي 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 كده، وبعد كده نعمل ايه؟ نغطي عليه ونسيبه برد، ناخد منه شويه قد كوبايه القهوه الصغيره، ونكمل السقايه ميه. ده قد ايه؟ سقايه واحده في اليوم. لمده قد ايه؟ لمده 3 ايام. عشان بس حبايبنا ايه يركزوا معايا، عشان بلاقي بعد كده تعليقات نحط قد ايه ونعمل قد ايه. لا الشيح ده، بصوا الشيح ده حط معلقه كبيره، معلقه كبيره على شويه ميه على النار كده، يغلوا قوي مع طبعا مع عصره الليمونه بقشرتها، يغلوا جامد جامد جامد. وبعد كده بعد ما يغلي نغطيه، وما يبرد نحط منه قد كوبايه قهوه صغيره على النار كده، على السقايه بقى بقيتها ميه. خلاص. تاني حاجه، في عطسه خفيفه، في حاسه ان الكتكوت كشان شويه، حاسه ان الكتكوت ابتدى عينه تحمر حبه، هنعمل ايه برضو حاجه تانية. لان طبعا الجو اليومين اللي جايين واليومين اللي فاتوا كانوا صعب الصراحه، يعني امبارح ده كان يوم تراب جامد جدا، يعني كان بصراحه يعني ابتدوا يخشولوا شويه وابتدوا ايه يعطسوا حبه. طب انا عملت ايه؟ جوعتهم زي ما انتم شايفين كده، وعملت ده برضو، ده حاجه كده جباره، مضاد حيوي طبيعي كده من الاخر. ده خدت منه فصين توم، ده التوم الجديد ده، اي توم بقى عندك، خدت منه فصين توم كبار، يعني خدت فصين توم كبار، مسكت بالسكينه رفيع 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 رفيع، وجوعتهم جامد، يعني جوعتهم حاجه كده قد ساعه ونص مثلا. ما تخافيش، جوعي الفرخ عشان ياكل معاكي، جوعي الفرخ لو هتحطي له علاج. مسكت فصين التوم دول عشان ما نطولش، معلش بقى الاضاءه عملت معايا. تجوعيهم وتمسكي فصين التوم دول ناعم جدا، هتعمليهم في كبه ماشي، هتعمليهم في بسم الله الله اكبر، هتعمليهم بسكينه زي ما انا عملت كده، وجوعي الفرخ وامسكي التوم مع العلف ادعكيه جامد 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 جامد، خلي العلف كله يتشرب. انا حاسه ان كل ريحه العش اصلا، ريحه العش اللي هم فيها ايه ريحتها توم، فده بقى ايه هيخلي نفسهم واسع كده ويعرفوا يتنفسوا احلى، هيضيع البرد، مضاد حيوي، مطهر معوي، حاجه كده ممتازه. يعني النهارده كانت معانا حاجتين يعني هيقضوا على اي اسهال واي مرض معوي واي مرض تنفسي، يعني حاجه كده من الاخر والله العظيم. مضاد حيوي اهو، التوم، فصين توم على العلف، ومعانا الشيح حلو جدا للايام اللي احنا فيها دي بقى، الاسهال والكوكسيديا والكلام ده كله اللي احنا اتكلمنا فيه. يعني دول حاجتين من الاخر، معاكي كنز اهو في البيت، وحاجه مش مكلفاكي 3 جنيه على بعض، ولا تجيبي مضاد حيوي ولا اي حاجه. يبقى الثوم حلو قوي، لقيتي الفرخه كسلانه معاكي شويه، لقيتيها ما بتاكلش، لقيتي الفرخه بتعطس، لقيتي الفرخه عينيها حمراء، لقيتي الفرخه كسلانه، اعملي فصين ثوم على العلف بسرعه، هتلاقي الدنيا ماشيه معاكي تمام زي الفل. لقيتي حمام سايب، ولقيتي حمام احمر، لقيتي حمام بني، حطي الشيح 3 ايام، اغلي الشيح بعصره ليمونه 3 ايام، الدنيا هتظبط معاكي في سقايه واحده. يا رب النهارده اكون افدتكم حتى الافاده بسيطه، مكنش طولت عليكم ورخمت عليكم بقى، يا رب اكون افدتكم النهارده حتى الافاده بسيطه. استودعكم الحي الذي لا يموت، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.